السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم اثاث الثقة. خوتي، ان شاء الله تكونوا كامل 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 بخير. اليوم جينا لكم بجديد خوتي، جينا لكم بتحف فنية، جينا لكم بث مباشر هايل وهايل وهايل، الله يبارك. جينا نعرض لكم السلع الجميلة، خاصة les tables salle à manger، les chambres à coucher خوتنا، و quelques articles راح يفيدوكم باذن الله الرحمن الرحيم. خوتي، قبل ما نبداو هذا البث المباشر نقول لكم بارطاجيو لنا le live le maximum، وكالعادة خوتي راح يرافقنا في هذا البث الاخ محمد. مرحبا بك يا محمد. مرحبا بكم كامل متتبعينا من جميع الولايات. فقط نقول لكم طلعوا لنا les commentaires تاعكم، وراح نسيو le maximum انا والاخ عبد الرزاق ريبونديو على كامل الرسائل تاعكم و les commentaires تاعكم والاستفسارات تاعكم. bien sûr في هذا البث المباشر رايحين تشوفوا بعض الموديلات تاع les tables salle à manger، و bien sûr انتم الاوائل راح تشوفوا معنا les deux chambres جدد اللي دخلنا في محل اثاث ثقه، des chambres magnifiques. ابقاو معنا، ما تضيعوش الفرصة. كما نقول لهم خويا محمد، يعني المتتبعين تاعنا تاع البث المباشر هما الاولى اللي يديكوفريو معنا جديد تاع اثاث ثقه. يعني قبل ما نعرضوها في ال showroom الرئيسي خاوتي، انتم الاولى اللي تشوفوها. جبنا لكم اليوم غرفة تحت اسم الباي، غرفة الباي خاوتي، قوة قوة en bois hêtre. خاوتي، نستناكم تطلعوا ونشرحوها لكم. حبيت نشكر الناس اللي زارونا اليوم، حبيت نشكر الناس اللي استفادوا معنا اليوم. même انتم خاوتنا تقدروا تجونينا وتقدروا تشوفوا جديد، تشوفوا الاثاث. الناس المقبلة على الزواج نقول لكم بلي رانا هنا في خدمتكم، اي حاجة متعلقه بالاثاث المنزلي، des chambres à coucher، راكم ديكوفريو معنا دائما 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 جديد. مرحبا بكم خوتي، بارطاجيونا هذا ال live le maximum، بارطاجيونا هذا ال live le maximum، ورانا toujours هنا في الخدمة. جبنا لكم غرفة شابه خوتي في اللون الاسود، ما عندي ما نقول، تحفة الله يبارك خوتي. و les tables salle à manger، bien sûr تلحقني العديد من الرسائل على les tables salle à manger. جبنا لكم اليوم quatre modèles، جبنا لكم un modèle هذا راكم تشوفوا فيه في ال huit chaises، وجبنا لكم ايضا في ال six chaises، وجبنا لكم la table iPhone في ال blanc اللي كنتم طلبتوها منا وبقوة. دوكا خوتي نشرح لكم بالتفاصيل باذن الله الرحمن الرحيم. هذه هي خوتي بالنسبة للناس اللي يقدروا يجوا لينا، نقول لكم راكم راضين، اذا راه قادر تجي وما تجيش فيها نقول لك راضي. sinon خوتنا الناس بعد علينا نقول لكم ماشي مشكل، انتم ثاني تقدروا تستفادوا معنا. عليكم غير تواصلوا معنا في الواتساب، في الفايبر، الماسنجر خوتنا، في الانستغرام، partout خوتي رانا toujours هنا، رانا toujours في خدمتكم ورانا partout. كيما راكم تشوفوا خوتنا، جبنا لكم deux modèles تاع les tables basses خوتي، ولكن هذا المرة جبنا لكم حاجة لوكس، حاجة royale bien sûr. خوتي، بارطاجيو لنا هاد le live le maximum. ايضا راح نشوفوا un kit شباب، راح نشوفوا un kit هايل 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 خوتي، اللي يحتوي على le bahut bien sûr، et راح نشوفوا l'argenterie تاعو. انا نقراو شوية les commentaires. مرحبا بالجميع، مرحبا بكم متميز على الدوام، السلام ورحمة الله، مرحبا بك في هذا البث المباشر. خويا رشيد، دوك نوري لكم كل حاجة ونعطيكم الاسعار bien sûr. السلام اخي عبد الرزاق، ورينا chambre من 11 مليون وطلع. bien sûr تسنيم، دوك نوري لك كم سعر اخي العزيز، اختك من سوق هراس. الاستاذة عالية، تحياتنا الناس سوق هراس وتحياتنا الناس 58 ولاية. بالنسبة للاسعار خوتي، نستناكم تطلعوا نشرح لكم ال produit اولا bien sûr باش تعرفوا ال produit تاعكم باش مخدوم، يعني direct، وننتقلوا للاسعار ان شاء الله. تجوزوا معنا بث مباشر شباب خوتي، رانا 105 متابع ومازال نستنى فيكم تزيدوا تطلعوا. يلا نوصلوها ل 200، بعد من 200 نوصلوها ل 300، وباذن الله الرحمن الرحيم نجوزوا بث مباشر شباب. سلام خويا العزيز ميدو، مرحبا بك في هذا البث المباشر، مرحبا بكم كامل هكذا خوتي، مرحبا بكم. وماذا بينا كريم المغوار يقول لي رايو في هذا la chambre، يقول لي راني حاب، يقول لي رايو خويا رفيق، قول لي رايو في هذا la chambre. كامل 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 صحكم كامل تتفاعلوا معنا خوتي باش نجوزوا بث شباب. خوتي، جبنا لكم chambre à coucher en bois hêtre dur. انا راني حابة واحدة صغيرة، هاي ليك chambre صغيرة وشابه ولكن حاجة لوكس. هذه خوتي ف la haute gamme، هذه خوتي راكم تشوفوا فيها ف la haute gamme. السلام عليكم، تخدموا نهار الجمعة؟ كاتيا كاتي، شوفي الاخت انت مالك غير تلونسينا باللي راكم جايين نهار الجمعة، لما لا خوتي نفتحوا لكم المحل على جالكم. انا عارفين باللي كاين الناس يخدموا في الادارة، كاين الناس عندهم يوم الجمعة فقط هو يوم راحة، ما لكم غير تواصلوا معنا خوتي. جبنا لكم chambre تحفة اليوم، الله يبارك. وكما راكم تلاحظوا خاوتي، كل يوم راكم تشوفوا les chambres جدد. نتوما ما عليكم غير تتفاعلوا معنا، واحنا ما علينا غير بالجديد ان شاء الله. وين المكان من فضلك؟ من ولاية عين دفله. اولا تحياتنا الناس عين دفله، ثانيا احنا رانا toujours في القليعه، ولاية تيبازا، حي كركوبه، بجوار مخبر تحاليل الدم. سلام اخ عبد الرزاق، رزيق نبيل، حي الباي رغايه. خويا من حي الباي، واحنا اليوم جبنا لكم غرفة الباي. الله الله خاوتي، دوك نقول لكم يعني l'inspiration تاع الاسم هذا منين جا. خاوتي راكم تشوفوا le motif هذا اللي راه في la garde-robe بشكل خارجي عليكم، يعني في هذاك القوس، هذيك الدخلة تاع القصر، الله يبارك، كما راكم تشوفوا تحفة تحفه. ونشكر الانامل الجزائرية خاوتي، هذا صنع محلي نفتخروا به، صدقوني غرفة من اجمل واروع ما يكون. مرحبا بالجميع، سلمى سيفو مرحبا بك، ما شاء الله. هكذا خوتي بارطاجيو لنا هذا ال live. معليش نقرا هذا الاسم. مرحبا مرحبا بالجميع خوتي، رانا 150 متابع، في انتظاري ارى 200 متابع خوتي، نفرح كي نشوفكم طالعين هكذا كيما راكم تشوفوا خوتي. chambre راني نبازيكم beaucoup plus على la garde-robe، ولكن كي تشوفوا la coiffeuse، ماذا بينا كامل النساء اللي يتابعوا فينا نحيوا من هذا المنبر، يقولوا لنا واش رايهم في هذا la coiffeuse. 181، 187، يلا خلينا نوصلوا 200 فما فوق. اثاث في القمه، كل شيء تحفه. محمد وسيم بارك الله فيك على هذا التعليق الجميل. نسيم يا نسيم ياسو، سلعة في القمة، مرحبا بكم. سلامي من سلمى من باب الواد الجزائر. انا كي نشوفكم في باب الواد والبليده وتجوا هنا في تيبازا وكامل وما تجونيش المحل، نزعف منكم، tout simplement نزعف منكم. هذه داركم خوتي، مرحبا بكم. وخوتي ماشي باش تفهموا، ماشي شرط تجي تشري ولا لا لا، ارواح الدور تشوف الاثاث، ارواح تتمتع، ارواح يعني تدي النظرة على الاثاث المنزلي الجديد واش راهو يدور كيما نقولوا احنا في السوق. ها ليكم خوتي، شوف شوف، تدي حاجة ب l'agrément bien sûr، المونديال meuble bien sûr. شوفوا شوفوا هذيك الاناقه، شوفوا لي هذيك الخدمة خوتي. يعني حابكم ببساطة في هذا البث المباشر تستمتع وتستراح، تسترخي تسترخي تسترخي، تتمتع. يعني حابكم تتمتعوا خاوتنا، ومرحبا بكم bien sûr. اي حاجة راكم حابينها دومونديوها من الاخ عبد الرزاق، toujours نقول لكم باللي راني هنا، راح نبقى دائما في خدمتكم ان شاء الله. السومه شحال من عطاف؟ تحياتنا للناس العطاف، خويا عبد الله مرحبا بكم. Voilà كيما راكم تشوفوا هذه مراية وين تقدروا تشوفوا روحكم كامل بالطول، حاجة شابه، و la coiffeuse تاعها راهي في الكبير في الشيون. خاوتي ها لكم la forme L، هاد la forme راهي دايرة حاله، هاد la forme خوتي راهي دايرة حال، الله يبارك، كيما راكم تشوفوا قاعدة زجاجيه bien sûr. هنا كيما راكم تشوفوا مراية turque ouverture facile، يعني ما عندي ما نقول خوتي. رانا تقريبا رانا 200 متابع، زيدوا بارطاجوا من هذا ال live. تحياتنا مبليده، كيف كيف مبليده، نسعف منكم. زوج خطوات راكم عندنا، زوج خطوات راكم عندنا، مرحبا بكم الله يبارك. كاين chambre bois hêtre نينا، هاي ليك هاي ليك en bois hêtre، تهدر على روحها. شوفوا لي خوتي le haut تاعها شحال عريض سميك، الله يبارك، كيما راكم تشوفوا حاجة ما شاء الله. كي نعول على العرس نزوركم. خويا احمد مرحبا بك، مرحبا بك، وربي يهنيك وربي يكتب لك كل ما فيه خير ان شاء الله. ايضا خوتي مرحبا بكم، وان شاء الله تفرح وان شاء الله تتهنى باذن الله الرحمن الرحيم. خوتي شوفوا لي هاد les poignées تحفه، هاد les poignées هايل، و même la finition من الاخر. شوف شوف الله يبارك، حاجة بزاف بزاف نقيه. خويا حبيت نسقسيك ال chambre تاع الباي، انا هنا سلمى، سقسي اي حاجة راكم حابينها. غرفة الباي، صدقوني هذا الباي، غرفة الباي تبعوني، هذه راح دير حاله. هذه راكم تشوفوا فيها، مازال الناس يزيدوا يشوفوها، وانا عارف بلي جميع واحد راح يشوفها راح تعجبه، surtout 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 السرير تاعها، la coiffeuse، كلش، و la couleur تاعها باهيه، la couleur فاتحة بزاف بزاف شابه كيما راكم تشوفوا. le petit dossier خاوتي، شوفوا لي le petit dossier شحال خشين، راكم تشوفوا خاوتي. الصحة الله يبارك على هذه الغرفة، الصحة تتهنى خويا، خويا العزيز تدي حاجة صحيحة ومتينة واللي تشد لكم يعني قرن، الله يبارك كما راكم تشوفوا. 1 mètre 90 sur 1 mètre 60 bien sûr. le grand dossier خاوتي، le grand dossier راهو بال simili cuir، نوعية ممتازة. شوفوا كم تشوفوا معايا، شوفوا شوفوا حاجة شحال نقية، شوفوا الله يبارك. شوفوا لي هنا l'encadrement اللي راهو كامل en bois hêtre، حاجة ما شاء الله. تحياتنا الاخ عبد الرزاق من مستغانم، احمد خويا العزيز، مستغانم اي مليحة هاد الايامات في الصيف، اي مليحه. مرحبا بكم من بشار كمال، تحياتنا للناس بشار واهلنا في الجنوب. خوتي نفرح كي نشوف المتتبعين تاعنا اهل الجنوب في هذا البث المباشر، نفرح الله يبارك. يعني رانا 58 ولاية هنا خوتي، كل واحد ماذا بيا كل واحد يقول لنا واش من الولاية راهو يتابع فينا. نشوفوا راهم كاينين مستغانم، ناس بشار، الجزائر العاصمة اكيد، البليده، عين دفله. زيدوا خوتي، زيدوا بينوا روحكم كامل واش من الولاية خوتي، واش من الولاية راكم تتابعوا فينا. غرفة نوم خوتي راني حاب ندي فيها وقتي، راني حابكم كامل تستمتعوا بها الله يبارك. شوفوا لي les bandes، السرير هذا تزيد له sommier coffret و couvre-lit شباب، couvre-lit شباب سيداتي، تتمتع بالغرفة هذه، couvre-lit شباب تحفة ما شاء الله. bien sûr خاوتنا les tables de nuit، شوفوا شحال شابين، شوف لي la table de nuit شحال شابه باهيه. وخاوتي سبحان الله كل حاجة تكون خاوتي، رانا نبازي لكم على les chambres à coucher en bois hêtre و simple، chambre à coucher bois hêtre و simple تتمتع، chambre اللي ما تكرههاش، chambre اللي ما تعياش فيها كامل. و bien sûr كي تدخل للغرفة تاعك راح تستراح tout simplement خاوتي، حاجة ما شاء الله. هذه هي بالنسبة la chambre هذه يا خوتي تاع الضيق هكذا خوتي. ال chambre هذه ما تحتاج لي تسع. كنتو شفتوا الله يبارك البارح معنا في البث المباشر، شفتوا ال chambre فيها تقريبا 3 متر. وكما الناس اللي عندهم لي تسع يحبوا chambre كبيرة، كاين الناس عندهم شوية ضيق، و bien sûr يحبوا حاجة لوكس، حاجة لوكس الله يبارك. هاي ليكم خوتي حاجة ما شاء الله صغيرة ما تديش بلاصة خلاص خوتي. même التقسيم الداخلي تاعها هاو ليكم، شوفوا معايا شحال شابه باهيه، فيها étagères la finition كامل تاع les étagères، ال chambre تاعهم راهم كامل بالالومنيوم. ها ليكم la tringle كما راكم تشوفوا يجي فيها un tiroir، حاجة بزاف بزاف نقية خوتي، تتمتع لا تتمتع خوتي. راني نشوف ناس سوق راسهم معانا والله يبارك، ناس تلمسان وسيدي بلعباس وغليزان والجزائر العاصمة اكيد تلمسان، الله يبارك خوتي الله يبارك. زيدوا بينوا روحكم، راهم ناس عنابه خوتي. الغرب اين انتم؟ الشرق وين راكم؟ الجنوب وين راكم؟ صحكم كامل تبانوا هنا. هذه يا خوتي، ونزيد نقول لكم باللي راح نشوفوا غدوه ان شاء الله، ان شاء الله خوتي راح نشوفوا هذا الموديل تقريبا نفس الموديل، ولكن la garde-robe راح تكون مغايرة مخالفة تماما. وراح نجيب لكم باذن الله، راح نجيب لكم chambre 2 متر، ال garde-robe تاعها فيها 2 متر en bois hêtre. تلمسان اكيد، تلمسان ذكرتها اكيد خوتي. وراح نشوفوا قلت لكم chambre في 2 متر للناس اللي عندهم الضيق. سلام شحال سومه من الجزائر خوتي. نزيدوا ننتقلوا نشوفوا غرفة واحدة اخرى، ولكن هذا المرة راح نشوفوها في اللون الاسود، وهذه نولي ليها خوتي. كيما ناس، كاين ناس يحبوا ال chambre في اللون الابيض، كاين اللي يحبوها في الفانكي، كاين اللي يحبوها في ال marron، ال marron بانواعه يعني foncé فاتح. كاين ناس يقول لك chambre كحلة ولا ما كاش خويا، يقول لي خويا عبد الرزاق chambre كحلة ولا خلينا منها. alors خوتي حنا رانا نوفر لكم كامل واش تحبوا، يعني كيما يقول لك اطلب اهدر يحضر، اهدر يحضر. قال حبينا chambre en bois hêtre نجيب راحي en bois rouge نجيب لكم. ها خويا الرشيد ويقول لك من جيجل، تحياتنا للناس جيجل. ويقول لي chambre كجديد في ال bois rouge، هاو لي كجديد في ال bois rouge في اللون الاسود. اذا تحب حاجة في la couleur noire خويا ما تروح نيهاك ن proposer لك هذه يا خويا، شابه même السرير تاعها حاجة في الكبير، السرير تاعها اللي يعمر العين كيما نقولوا، يعني حاجة ما شاء الله. انا مر ورقله، تحياتنا للناس ورقله، مرحبا بكم. مغنيه يا خويا المغنية والحداده الله يبارك، من فضلك شحال. دوك نقول لكم كامل الثمن خوتي نشرح لكم، يعني صدقوني كاين غرف النوم كي يدخلوا جدد ما نعرفش السعر تاعهم، يعني من ذاك ن découvrir معاكم غرفة كيما نتوما نكون ما نعرفهاش خوتي. هاي ليكم هذه، هاو ليك ال grand dossier تاعها، شوف ال capitonné تتمتع la finition، شوف ال tissu اوه تتمتع الله يبارك. ها ليكم toujours 1 متر 90 sur 1 متر 60، و bien sûr يجي فيها هاد le pouf، bien sûr يجي فيه deux tiroirs bras télescopiques، يعني وين تقدر تريح en même temps تستفاد من les tiroirs اللي فيه وين تخزن صوالحك. surtout للناس، كاين ناس عندهم القش، عندهم بزاف la garde-robe ما تكفيش، كاين ناس la garde-robe ما تكفيهمش وتكون كبيرة واش تكون. alors يدعم الحالة بال sommier coffret، وهذا خوتي ال coffre هذا اللي يجي فيه deux tiroirs، يعني الله يبارك. تقضي الصلاح الله يبارك وتخزن كامل واش تحب. كما راكم تشوفوا السرير خاوتي، انا السرير les bandes اللي يكونوا هابطين تاعو يعجبني بزاف، يعني ما نحبش كي يكون les bandes ماشي هابطين، نحبوا دائما يكون هابط على الارض باش يغطي le sommier. Bien sûr كيما راكم تشوفوا حاجة ما شاء الله، هذه يا فيها deux tiroirs، هاي ليكم قاعدة زجاجيه، حاجة ما شاء الله. بالنسبة la coiffeuse هذه اللي راكم تشوفوا فيها style bureau، شوفوا شحال شابه خاوتي، خدمة بزاف متقونه، حاجة ما شاء الله. هاي ليكم يجي فيها هنا مرايات خاوتي، هذوما مرايات في اللون الاسود، يعني حاجة luxe bien sûr. المراية l'encadrement تاعها راهي كامل en bois rouge. خدمة الغرفة خوتي، نعاود نذكركم راهي مخدومة en bois rouge، يعني basée sur le bois rouge، quatre portes coulissantes، حاجة ما شاء الله خوتي، حاجة بزاف بزاف شابه. بالنسبة للنقل والتركيب، النقل والتركيب يقولوا لنا جميع الولايات، قلنا النقل والتركيب لجميع الولايات. واش معناتها خوتي؟ شتو وين ما تكونوا نجيب لكم la chambre تاعكم، نركبوها لكم، تشوفها راكبه على الشعرة بالمليمتر باش تخلص خويا العزيز. ونزيد لكم حاجة اللي الناس بزاف ما تعرفهاش، بلي اثاث ثقة عندها le service après-vente، يعني منفردة بهذا le service الله يبارك، وايضا عندنا la garantie في اي article تدوه. محل كبير خاوتنا، bien sûr لازم la garantie تكون كاينه، وال garantie يعني كل حاجة تدوها في ال bon تاعكم. ما شاء الله سلعتكم من ورقله الله يبارك خوتنا، تحياتنا لاهلنا في الجنوب. هاد la chambre خوتي السعر تاعها 15 مليون و800، 15 مليون 800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. Bien sûr اللي راح يتصل بينا ولا يجي لينا راح نديروا له سعر شباب شباب بزاف خوتي كما راكم تشوفوا. نعاود نذكركم السعر تاعها 15 مليون 800 مع النقل والتركيب الى جميع الولايات الله يبارك. هاي لي شابه هذه عبد الرزاق بزاف classe الله يبارك كما راكم تشوفوا فيها غرفة ما شاء الله. سلام قسنطينه، وشحال هاد la chambre noire خوتي؟ رانا نقولوا باللي هذه الغرفة في اللون الاسود السعر تاعها راهو مناسب خوتي par rapport واش راهو يدور اسعار لا يدور في السوق، هذا راهو جد جد مدروس. ونزيدو نساعدكم 15 مليون و800 النقل والتركيب لجميع الولايات. هكذا خوتي مرحبا بالجميع. انا عارف بلي راكم حابين تشوفوها من الداخل، bien sûr فيها هاد les poignées هنا فيها كامل بالمرايات في اللون الاسود. ها لكم التقسيم، ها خويا اتمتع وشوف معانا، شوف الله يبارك حاجة ما شاء الله كما راكم تشوفوا فيها التقسيم بزاف بزاف شباب. فيها اربع طبقات، حاجة من النوع الرفيع. Bien sûr هاي هذه هي خوتي، les dimensions تاعها تجي فيها 2 متر 50 خوتي، نقل التركيب لجميع الولايات. السعر تاعنا نذكركم 15 مليون و800. خويا محمد وببساطة اعطينا هذه الغرفة في كلمه. خويا عبد الرزاق، انا les chambres à coucher في اللون الاسود يعجبوني بزاف. العفسة اللي عجبتني في هذه la chambre هي خاصة ال vernis تاع خويا عبد الرزاق والصبيغه تاعها. يعني خرجت ما شاء الله، la couleur تاعها بزاف بزاف هايلة. هذاك le noir خويا عبد الرزاق اللي ما كاش كيف نوصفوه. ببساطة يعني نقول لكم مرحبا بكم. يعني la couleur تاع la chambre راهي لون غامق بزاف، يعني la couleur تاع le noir تاعها بزاف بزاف هايل. شخصيا هذا واش attirاني في la chambre، وكذلك البوف اللي راهو قدام le petit dossier اللي فيه deux tiroirs. خويا عبد الرزاق قلت لهم بلي فيه deux tiroirs. فيه deux tiroirs en même temps un pouf، و la coiffeuse تاعها في le style bureau classe، حاجة ما فيهاش les poignées خارجين. Les poignées تاع la chambre كامل راهم encastrés كما نشوف فيهم tendance يعني في الاونة الاخيره. يعني la chambre classe classique، الناس خاصة les jeunes خويا عبد الرزاق، les nouveaux mariés وكامل ن proposerيو لهم هذا النوع من غرف النوم كلاسيكيه. السعر تاعها كما قلت لهم 15 مليون 800، فيها مساعده، وبالنسبة للنقل والتركيب كالعادة راهو مجاني ل 58 ولايه، وين ما كنتوا ان شاء الله توصلكم la chambre تاعكم. وكالعادة وكما دائما نذكركم حتى توصلكم la chambre باش تخلصوها، يعني تعيطونا، اتصلوا بينا، قال خليوا له هذه الغرفه، و bien sûr راح يرفد عليكم الاخ عبد الرزاق وراح يساعدكم كما قال لكم. Bien sûr صح خويا عبد الرزاق؟ اكيد. راح يدير لكم des prix magnifiques، وزائد التوصيل والتركيب مجانا ل 58 ولايه. ننتقلوا الان خوتنا، ان شاء الله راح ن découvrirيو الان les modèles جدد اللي داخلين في salle à manger. على كل حال les modèles راهم هنا كان salle à manger، نكثروا لكم ملي طاب salle à manger. هاي كيف اختنا نسمين ولا نسمين؟ ياسمين اخت هاي تقسي فينا، قالت لنا وقتاش ديروا مسابقة تاع اليوتيوب؟ بالنسبة للهدايا تاع اليوتيوب، نقول لكم بلي بمجرد ما نوصلوا 250 الف متابع راح ندير لكم الهدايا، وان شاء الله بمجرد ما ندير لكم الهدايا راح نزيدوا نعلن لكم على هدايا اخرى راهي قادمه. وبهذا المناسبة ومن هذا المنبر نشكركم عفوا على 250 الف متابع في la page تاعنا في الفيسبوك. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم على الدعم تاعكم. اسلام ميدو، مرحبا بك اسلام ميدو. ورينا الصالونات. بالنسبة les salons ما راهمش الان في هذا البث المباشر، ولكن راكم دائما تشوفوا بثوث مباشرة خاصة بالصالونات. يعاودوا يولوا البث المباشر، يا انتظرونا في بث مباشر غدا ان شاء الله. وين جاي الحانوت؟ بالنسبة للمحل راهو جاي في القليعه، ولاية تيبازا، بحي كركوبه، بجوار مخبر تحاليل الدم. في ولاية تيبازا رانا متواجدين، بالتحديد في مدينة القليعه. بمجرد ما توصلوا لمدينة القليعه ما عليكم غير تتواصلوا معنا، راح نقيديكم حتى للمحل ان شاء الله. نكملوا لكم على table salle à manger Gazelle خاوتي. هذه كاين table placard وكاين table ف la haute. هذه اللي راكم تشوفوا فيها خاوتي une table salle à manger ف la haute gamme اللي مخدومة ب le hêtre. شوف لي الله يبارك le pied تاعها اللي راهو en bois hêtre، حاجة في ال plein، حاجة في اللوكس الله يبارك. فيها قاعدة زجاجيه transparente. كاين الناس ما يحبوش الزجاج، يقول لك انا هذه ما نستحقش، تقدر تنحيها خويا العزيز ولا الاخت الكريمه. sinon les dimensions تاعها تجي فيها 1 60 sur 90. هذو هما les dimensions كامل، c'est bon في table تاع six chaises، واحيانا يكونوا plus، ولكن la taille standard généralement 1 60 sur 90. voilà الكرسي تاعها يعجبني، الكرسي تاعها تحفة ما شاء الله، حاجة ثقيله، حاجة موزونه. هنا كيما راكم تشوفوا هاد le monticelle تبع la chaise تاعنا الله يبارك. bien sûr ال capitonné تاعو toujours في ال anti-tache، قاعدة ما شاء الله، و tissu بزاف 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 باهي الله يبارك. كيما راكم تلاحظوا فيها la finition راح تكون avant arrière. هاي لكم خوتي حاجة من النوع الرفيع. والقاعدة خوتي زلزال شابه تاع الكرسي، هذه القاعدة زلزال شابه وتحكم لكم الله. شوف الله يبارك معانا، هذه هي القاعدة اللي نحبها، هذه هي la table اللي نحب نوريها لكم، هذا هما les produits اللي نحب نوريها لكم ونفرح كي تشوفوهم خاوتي. بارطاجيو هذا البث المباشر، خلونا الاراء تاعكم في les commentaires le maximum. واذا اول مرة راك تشوف في هذا البث المباشر نقول لك يا حسرة مش نعطيك، نقول لك مالا abonner خويا العزيز، اضرب دائرة وشوف وقول لي رايك في صالون les salles à manger. راكم découvrir دائما معنا جديد خاوتي. هذا la table كيف نوريها في ال huit chaises كيما كاينه في ال six chaises كاينه في ال huit chaises. الحمد لله خاوتي كيما راكم تشوفوا les chambres à coucher الالوان les modèles تاع les salles à manger نوفرو لكم بعدد الاماكن خاوتي وعدد المقاعد، bien sûr رانا نوفر لكم كل حاجة تطلبوها. الحمد لله هذا توفيق من عند الله عز وجل. ورانا كما قلت لكم كل ما تكونوا معنا بقوة كل ما حنا نزيدوا، كل ما تكونوا انتم بقوة حنا نزيدوا الله يبارك. كما راكم تشوفوا toujours هذه la table يجي فيها متر 90 بحكم انها huit chaises. هاي لكم الكرسي تاع شعر شباب، حاجة في الثقيل، حاجة في الاف، حاجة اللي دوم لكم. toujours كي تحبوا تشرو حاجة ولا تنووا تشرو حاجة، نووا تشرو حاجة solide اللي تشد لكم بزاف بزاف بزاف. هذه table salle à manger تحطها تنساها تنساها تنساها، تستفاد من حياتك كامل الله يبارك. عليكم tenue monteuse، حاجة من نوع الرفيع. les pieds تاعهم كما راكم تشوفوا فيها بزاف بزاف هايلة، حاجة يعني بزاف نقول. هذه كيف كيف مراية تاعها transparente وين نقدروا نستغناو عليها. تحبوا تقابلوا المراية تاعها، عفوا السكيتش تاعها من الفوق كما راكم تشوفوا فيها، تحبوا تقاردوها ولا تنحوها. sinon خاوتي كل حاجة راهي bien finie، كل حاجة راهي très bien finie. كما كاين في ال huit chaises خويا محمد، كاين في ال un mètre 60. هاي حاجة من نوع الرفيع. الكرسي تاعها الحاجة اللي اتيناتني ثاني خويا محمد هي هاد الظهر تاعها. شوف شاء الله يبارك، يعني قطعه تاع خشب راهي بال capitonné باش تشوف درجه الاتقان الله يبارك. plus هاد ال motif اللي طالها شان شباب الله يبارك كما راكم تشوفوا، حاجة بزاف بزاف متقونه. la finition défaut ما فيها حاجة من الخشب الخالص، كاين الذهب الخالص وكاين الخشب الخالص. هذه راكم تشوفوا فيها مخدومة ب le hêtre، يعني حاجة بزاف بزاف متقونه. مرحبا بكم في المحل تاعنا، الفائدة تاعنا خاوتي كي تجوا تزورونا bien sûr وتجوا تشوفوا هذه الاهداف وتقعدوا كيما راني قاعد هنا. مرحبا بكم خاوتي. هايدا bien sûr كي راح نجوا راح تسيبوا par exemple كاين ناس راهم يتابعوا فينا يقول لك هذا الموديل ما قنعنيش، هذا الموديل ما عجبنيش. اكيد نحترموا الاراء تاعكم، دائما نقول لكم هذا ما الاذواق، ولكن كي تشوف par exemple ال modèle ايفون يعجبك بالك. حاجة كما نوعوا لكم خاوتي، نوعوا لكم باش كي تجونا المحل يعني راح نطيحوا في الحاجة اللي تناسبكم وترضيكم خاوتي. غايتنا ارضاؤكم خاوتي، غايتنا ارضاؤكم، انا نسعاو باش نرضيكم خاوتي، هكا نسعاو ونبذلوا في مجهوداتنا باش نرضيكم بالسلع هذه اللي اش نقول لكم. الاثاث في اللون الابيض انا نحب kit salle à manger، زعما يقولوا لي kit تحب kit marron ولا kit blanc، انا نقول لهم نحب kit blanc. kit blanc خاوتي يعني اللون الابيض دلالة على حاجة نقية خاوتي، دلالة على الراحة. انا نحب اللون الابيض خاوتي كما راكم تشوفوا، الكرسي تاعها ثقيل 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 ثقيل، هاولي الله يبارك خاوتي، حاجة لوكس خويا محمد، حاجة لوكس. نشكر يعني اللي خدموا لنا هاد la table، مع العلم انها مخدومة في الاثاث هذه من la table plein كما راكم تشوفوا في style iPhone، والكرسي تاعها خاوتي باش نحطكم في الصورة راهو ثقيل، يعني حاجة بزاف بزاف solide. طابله متحوفه، صحاب les ديال les appartements خاوتي نبروبوزيو هاد la table بشده بشده قايمة. شوفوا الله يبارك la table iPhone هاد le modèle، قلت لكم شفتوا البارح في الميشاس في ال marron، قلت لكم بلي هاد la table الموديل هذا ناجح الله يبارك، ناجح ناجح. واش استفادوا منه؟ استفادوا منه بزاف بزاف تاع الناس خاوتي. مرحبا بالجميع، رانا toujours من جديد في القليعه ولاية تيبازا، حي كركوبه بجوار مخبر تحليل. خويا محمد، شايف في التشكيلة تاع la تاع اليوم؟ خويا عبد الرزاق، اليوم جبنا لهم des tables بزاف بزاف هايلين. انا شخصيا نظن اول مرة راح نشاطرك الراي في la couleur blanche في ال meuble يعني. اكيد، يعني انا شخصيا خويا بالنسبة لكم par exemple كي شباب هذه طابله iPhone مع une argenterie شابه في الديكور، ونزيدوا لها les bahuts blancs، يعني تحفة ما شاء الله. بالنسبة les bahuts ماشي مشكل، يقدروا يتواصلوا معنا ونشوفوا لهم des bahuts في la couleur blanche bien sûr. خويا محمد، نقول لهم بلي احنا اي موديل، اي موديل عندنا في salle à manger نوفروا لهم فيه les bahuts و l'argenterie bien sûr، اي موديل الله يبارك فيك كيف كيف ندخلوا لنا des bahuts شابين راح نشوفوهم ان شاء الله. تابعونا في story، تابعونا في contenu رانا نحطوهم لكم، راح يتابعوا. par exemple هاد la table salle à manger toujours نبروبوزي لهم les bahuts و l'argenterie تاعها، و que ce soit خاوتي كاين الناس دوكا ولاو يديمونديو des argenteries في ال trois portes، حنا وفرناهم لهم خاوتي وجبنا لهم même des kits bahut argent. على سبيل المثال ناخذوا هذا الموديل هاولي في ال un mètre 60، في ال un mètre 60 كما راكم تشوفوا فيه في un mètre 60 trois portes، حاجة ما شاء الله. هاولي فيها trois portes بزاف شابه خاوتي، toujours le bois hêtre حاضر معنا، عفوا هاولي خاوتي toujours le bois hêtre حاضر معنا الله يبارك فيها. 1 2 3 1 1 2 deux étagères خاوتي، يعني 3 portes plus 3 étagères في chaque porte bien sûr. هاوليكم يجي فيها مراية كبيرة لداخل وفيها خمسة واجهات زجاجيه، هاوليكم يعني تبريزونتيو les services تاعكم يبانو ما شاء الله. بالنسبة لنا خاوتي كما راكم تشوفوا فيها 3 portes apparemment bien sûr، حاجة ما شاء الله avec une très belle finition، هاوليكم خدمة بزاف بزاف من البونج. و les poignées كامل راهم encastrées، وانا هي الحاجة اللي تعجبني في هاد le kit انه les poignées تاعو كامل راهم encastrées. يعني اللي رانا نشوفوا الحاجة الحديثة العصرية اللي رانا نشوفوا فيها خويا محمد انه كلش راه encastré، هاوليكم les poignées encastrées، même كيما كنا نشوفوا في غرف النوم des poignées complets يجوا encastrés. هاوليكم خوتي le bahut تاعها كيما راكم تشوفوا مراية encadrement bleu hêtre bien sûr، راح نصبوا des miroirs في ال noir، مراية simple، bahut بزاف بزاف باهي. un mètre 60 خاوتي، un mètre 60 هو الحجم الصغير تاع les bahuts. هذا خاوتي اللي متواجدين في محل اثاث مرفود نوعا ما كما راكم تشوفوا فيه، وكيف كيف بين trois portes à panneaux، يعني نفس العقلية اللي شفناها في l'argenterie. هكذا خاوتي يعني argenterie plus bahut ترفدوا كامل القش خاوتي، حاجة ما شاء الله. كيف فيها قاعدة زجاجيه في اللون الاسود، kit بزاف بزاف هايل، نتمنى كامل نال اعجابكم هذا le kit. خاوتي نزيدو لكم حاجة فكركم في زمان. هكذا خاوتي شوفوا لي هاد l'argenterie هذه bois hêtre dur، bois hêtre dur الله يبارك كيما راكم تشوفوا une argenterie في deux portes سير تاعها بزاف بزاف هايل، فيها deux portes à panneaux من تحت، deux portes avec verre trempé، حاجة في الخشين plus هاد le motif اللي راهو sur le côté كيما راكم تلاحظوا فيه، يعني حاجة بزاف بزاف متقونه. Trois tiroirs في الوسط، une argenterie تحفه. خاوتي، ديروا capture d'écran. الناس اللي ما تقدرش تتصل بينا الان، نقول لهم il suffit juste ديروا لنا capture d'écran. نزيدوا ننتقلوا ونشوفوا هذا le buffet ولا bibliothèque في الكبير. هاي لكم خاوتي، فيها 1، 2، 3، 4 portes avec باب تحت، bien sûr فيها deux tiroirs في les côtés كيما راكم تشوفوا فيها، plus 4 portes من تحت خاوتي اللي راهم كامل à panneaux. هاي لكم، très belle finition، حاجة ما شاء الله. نزيد لكم un bahut خاوتي هنا اللي بلا مرايه، يعني الناس يحبوا bahut بلا مرايه. نوري لكم هذا le bahut gardé اللي راكم تشوفوا فيه. شوف هذوك التموجات هنايا، حاجة بزاف بزاف شابه. هاي لكم في ال côté بيبان، في ال côté شابين، في deux tiroirs، والسعر تاعو راه بزاف بزاف موافق خاوتي. هذا هو البث المباشر تاعنا تاع نهار اليوم خاوتي. حبيت نذكركم بواش درنا لكم وواش ورينا لكم سلع جديدة خويا محمد. Bien sûr عبد الرزاق، قبل ما نورو لهم نكمل نقراو شوية les commentaires اللي راهم هنا. بالنسبة ورينا واش عندك les salles à manger وركز لنا عليهم، ربي يجازيك. بالنسبة les tables salle à manger تاع البث المباشر تاع نهار اليوم، دوك نعاودو نولي لهم، ابقى معنا الاخ. Oui، bien sûr، دوك نمروا لك الثمن اللي رانا عارفينهم، يعني كيما هذه la table، normalement كاين des tables مازال ما لونساوناش les prix تاعهم، راك عارفهم خويا عبد الرزاق. كاين des tables انا عارف. ماشي مشكل. Le prix تاع l'argenterie 3 portes، بالنسبة للسعر تاع خويا عبد الرزاق؟ السعر تاعها 11 مليون و800. 11 مليون 800، فيها 1 متر 60، هي دير 11 مليون 800، فيها مساعده. وبالنسبة le bahut تاعها راح يستفاد منهم، يعني يكون bahut argenterie راح يستفاد منهم بسعر جد جد مغري. خويا عبد الرزاق، بالنسبة للاخ اللي سقسانا ولا الاخت اللي سقساتنا على les tables salle à manger، نعاودوا les tables salle à manger بعد نروحوا les chambres à coucher خويا عبد الرزاق. Voilà خوتي، la table، la première table في ال huit chaises، فيها 2 متر، السعر تاعها خوتي هذه 15 مليون و800، 15 مليون و 900. اللي مخدومين كامل en bois hêtre، راكم تشوفوا خوتي فيها بزاف بزاف شابه. نزيدو ننتقلوا نشوفوا la table iPhone. هذيك la table iPhone هذه اللي فيها، السعر تاعها خوتي 13 مليون و800، 13 مليون 800. الله يبارك، كما راكم تشوفوا. نزيدو ننتقلوا نشوفوا ال premier modèle اللي كنا في ال six chaises، السعر تاعو 13 مليون و800، bien sûr خدمة واتقان كبير، الله يبارك. و le dernier modèle هذا اللي راكم تلاحظوا فيه، la table gazelle، السعر تاعها 16 مليون و800. هذه السلعة لوكس، الله يبارك، راكم تشوفوا فيها. غرفة الباي، هذه غرفة الباي اللي راح الحالة في، الله يبارك. Voilà، كما راكم تشوفوا فيها اتقان كبير، متعه، الله يبارك. كما راكم تشوفوا السرير تاعها من اروع واجمل ما يكون، ال capitonné تاعها اللي راه في ال simili-cuir، l'encadrement اللي راه كامل en bois hêtre، la table de nuit bien sûr، وال coup de cœur اللي هو la garde-robe اللي منها استوحينا اسم غرفة الباي. كما راكم تشوفوا كي تفتحها تحسبك داخل القصر خويا محمد، حاجة ما شاء الله، خدمة بزاف بزاف متقونه خويا محمد. نزيدو ننتقلوا نروحو نشوفوا غرفة دارك plus، هذا السعر تاعها 15 مليون و800، النقل والتركيب لجميع الولايات. غرفة في اللون الاسود الداكن، يعني حاجة بزاف بزاف متقونه. هذا هو البث المباشر تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله كنا خفاف عليكم، ان شاء الله كنتوا استفدتوا، ان شاء الله كنتوا استمتعتوا. كالعادة خواتنا، كان معكم الاخ عبد الرزاق والاخ محمد مباشرة من محلكم محل اثاث الثقة اللي متواجد في القليعه، ولاية تيبازا، حي كلكوبا، بجوار مخبر تحاليل الدم. انا اش قال نقول لكم؟ استغفر الله لي ولكم وربي فارقنا بلا ذنوب. واخر الكلام سلام وبارك الله فيكم على المتابعه.